Yeah, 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 أمر الله أمر الله ظالم أمر الله أمر الله عالي الله هاي مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء في قناتكم المعلم الأكبر. المعلم الأكبر. أهلا بكم في عالم المعرفة المطلقة، في المهدي عالم ألف لام ميم عرفة ألف لام ميم طلقة طلقة المعرفة المطلقة. يجب أن تعلموا سنبدأ حلقتنا. كلنا لبسنا قناع هذا كوفيد. نعم، إنهم يقولون أنه كوفيد. لبسنا القناع جميعا فلهذا تبرون. كلكم لبستم القناع كوفيد 19. يقول الله عز وجل: إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. الآية 120 كوفيد. قالت الدول: ليس لدينا كوفيد ونحن أفضل منكم وأنتم لديكم كوفيد. إن لدينا الكمامات وليس لديكم الكمامات. فلهذا هي إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. لماذا؟ لتعلموا أن الله واحد. 120 تساوي اسم الله الأعظم، و19 كلمة واحد. الله واحد إله واحد رب واحد في كل مكان. نواصل التعليم. الحلقة الأولى ستجدها في الديسكريبشن. هنا لندخل هنا أين نعم، تدخل على قناة الحلقة الأولى في الديسكريبشن تجد الحلقة الأولى. Yes. Go. Hot very good. Hot very good. Hot very good. Hot very good. بجانب برضه ان هو احترافي ينافس البرامج الاخرى العملاقه زي ادوبي بريمير. أحبائي الأطفال، سوف نقوم بعمل سلسلة، ومجرد أن نحصل على 5 أطفال مشتركين ويكتبون في الديسكريبشن سنعمل لكم حلقات خاصة بكم ونعلمكم كيف تدخلون الإنترنت وتملكون الإنترنت وتحاربوا الأشرار. نعم، أنكم أبطال، أنتم الأبطال الجداد. تدخل على القناة هنا، من هنا قناتك مرة أنا زجم بوتو زمرغوري مرة أنا زجم بوتو زمرغوري. هذه القناة تدخل على الحلقة الأولى في الديسكريبشن. هنا الديسكريبشن تضغط عبد المجيد انتر. هنا تدخل نمبر 1. تشاهد هذه الحلقة ليست على اليوتيوب. نعم، إنها ليست على اليوتيوب، ولهذا أريد منكم أعزائي المشاهدين أن تدخلوا وتتفرجوا فيها. عندما تتفرجوا فيها ستتعلمون ماذا نريد أن نفعل وماذا نقول. نعم أيها السادة الكرام. والآن سنكمل حلقة تعليم حرف الألف. أول درس. بسم الله، فكونوا معنا.
الدرس الأول. Number 1. No. الدرس الأول هكذا. ما هو الدرس الأول؟ حرف الألف. حرف الألف يساوي شفح وروح، ليس جسدا، شبها وروحا. حرف الألف شبه روح، وهو هكذا رسما. ألف هكذا، ولفظا هكذا ألف. إذا القاعدة هكذا: واحد يساوي واحد، ألف يساوي واحد، يساوي ألف يساوي ألف يساوي 111. لأن الألف بواحد واللام ب30. اللام ب30. نعم سيدي الفاضل، إنهم يقولون أنهم تعلموا الحروف، إذا لماذا لا يعرفون ما نقول؟ الواحد رسما ألف، ولفظا هكذا. واحد واحد واحد، اسم الله الأعظم. نعم، وسنثبت هذا. إذا لماذا هو واحد وثلاثة؟ لأن القادر المقتدر هكذا بحساب الجمل. وقد وضعنا لكم الجمل: الكثير يشار له بالكاف، الصغير صاد، الوسط واو عين، لا تقل واو. الحمد لله، فتبارك الله أحسن الخالقين. لنخرج هذه الأيقونة من عملنا لكي تروا كل شيء، أليس كذلك؟ نعم، إنه كذلك. إذن الحروف أشباح والأرواح أشباح. الحروف أشباح والأرقام أرواح. وهو الدرس الأول. إذن الرقم الوحيد الذي يساوي عددا ورسما ألف هو شبح، وهنا روح، ليس جسدا. الأشباح كلام الله، الأرواح كلام الله، ليست مخلوقة. إذن الألف هو وجهين وليس له عدد محدد، لأن كل الأرقام تساوي كل الأرقام. مثلث باسكال العديد هكذا. القاعدة، ركز معي، القاعدة ليس لا، القاعدة هنا. القاعدة تساوي كل الأرقام تساوي كل الأرقام. إذن كل الحروف تساوي كل الحروف. كل الكلام anything يساوي anything. هل هذا معقول؟ نعم، وستتأكدون من ذلك اليوم أحبائي المستمعين والمشاهدين.
كل شيء يساوي كل شيء، لأن الله خلق الكون على جميع الاحتمالات، موجود غير موجود. وهذا سنبوسة، هذا ليس سوف فلسفة، أريد مثلثا حقيقيا أيها الأعلى. 3 خطوات، مو خطوات حق المدارس لا. العملية جمع، أولا جمع 1، هنا 2 جمع، هنا الناتج 3، الناتج رقم 1 يساوي 0 ويساوي 0 1. كل الأرقام إلى 9 2 3 4 5 6 7 8 9 تساوي 0 تساوي 1. نعم، 1 يساوي ألف، ألف هكذا ألف، وألف 1 1 1. طيب يساوي 1 زائد 11 يساوي 12. اسم الله ألف، ألف في الصغير هكذا، ألف في الصغير في الكبير هكذا. احفظ هذه، حرف الألف يساوي 12. إذا 12 لحرف الألف هذا، 12 ضرب 12 يساوي 144. وهذه هي متسلسلة فيبوناتشي. أي شيء يخرج تفاح، برتقال، خيار، أي شيء يخرج في الكون، جدر، كوكب، هو على متسلسلة فيبوناتشي. متسلسلة فيبوناتشي هي ضرب اسم الله في اسم الله. لاحظ أن الواحد، 1 ضرب 1 يساوي 1. لاحظ كلها تساوي ألف. 12 تساوي 111. ترتيب يسرع بدايتها. 1 قسمة 1 يساوي 1. نفس الشيء. طيب 12 ضرب 12 140. 12 عدد زوجي. عدد زوجي. 144 يساوي 12 ضرب 12 140، وهي 1 زائد 4 زائد 4 يساوي 9. 9 0 و12 1. هنا زوجي وهنا فردي 9. إذن هو 1 و0. هذا رقم 1 انتهينا منه. رقم 2 يعني تقول 1 زائد 2 الأعداد يعطيك 3 هنا. 1 زائد 2 زائد 3 6. هنا الناتج. هنا قلنا 1 زائد 2 زائد 3 يعطيك 6. 6 تساوي س وهي 60 وهي 6 وهي ألف لام را وهي تساوي ألف أيضا. اجمع عدد 6 إن شئت أيضا تعطيك 21. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 21. 21 وهي تساوي 3. 1 زائد 2 3 تساوي 111 بالكثير ألف وتساوي 12 3 كثير فقير. انتهينا من الاثنان. هذا حتى لا تعودوا للأرقام. لا يوجد أعداد، كل شيء يساوي كل شيء. كل شيء يساوي كل شيء. Anything is
anything no matter. الرقم 3. الآن الرقم 3. 1 2 3 تساوي 6 هنا. جمع عدد 6 21 وهي 1 و2 3 والثلاثة يساوي 1 وال12 هي ألف. 12 في 12 يساوي 144 وهي متسلسلة فيوناتي تساوي 9. إذا هذا أيضا صفر. 1 يساوي صفر يساوي 1 2 يساوي 1 يساوي صفر 3 يساوي 1 يساوي صفر. هذا الدرس مهم جدا لأننا سندخل في علم الكتاب سنتكلم عن كلام الله الذي لا يحسب ولا يعد. هل تريدون أن تحسبوا كلام الله؟ لا يقولون أنه مخلوق وماذا نقول أنه ليس مخلوق. نقول هو مخلوق في الظاهر البشر والكون، في الباطن كان الله ولا شيء معه وكلام الله ليس مخلوقا أيها الخلق. نعم. هنا الرقم 4. جمع أعداد 4 1 2 3 4 يساوي 10. جمع 1 زائد 0 0 زائد 1 يساوي 0 0 زائد 1 يساوي 1. نعم. 1 هو 12 في 12 يساوي 144 يساوي 9. إذا 4 يساوي 1 يساوي 0. إنه مثلث باسكال العجيب الذي يتحدثون عنه الخلق. مثلث باسكال العجيبة لا يعرفون عده. فمنهم ألا هم يتكلمون سفليا هكذا. 9 لا 3 6 9 وأنا أحسب علويا لأنني هناك وهنا. انظر، هذا هو المعلم الأكبر الذي يعلم الخلق في الدنيا. يجب أن تعلم أن هذه القناة المعلم الأكثر الله رب العالمين وليس أنا. إن القناة باسم الله. أنا خليفة الرب في القناة فقط. أنا خليفة الرب في القناة. أنا كتاب الله المكنون. أتحدث عن الرب في كتابه. أليس كتاب الله؟ نحن نتكلم عن كتاب الله. نعم. وعلم كتاب الله. أيها الميكروفون. سأضعك هنا. لا تريد. اذهب هنا. لا تضايق الجمهور يا الميكروفون العوق. إذا نتكلم عن 5. لاحظ أني أنا تحت الأرض، أنتم هنا فوق الأرض، أنا تحت الأرض، رأسي فقط مقصور الصار هنا وهنا. هنا يتضح لكم أن الإنسان علوي وسفلي، في أعلى العلويين وأسفل السفليين. جمع أعداد 5 بسم الله. 1 2 3 4 5 15. نحن نتكلم بهذه اللغة الركيكة لأنها هي لغتكم التي تتعلمون بها. 1 زائد 2 يساوي 3. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء ذاء سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم
نون هاء واو ياء أرم ضررم ضررم با الدقيقة جمع أعداد 5 تساوي 15. 1 و5 يعطيك 6 جمعناها قبل قليل. جمع أعداد 5 يعطيك 15. ضف عليها أيضا 6 تعطيك 21 وهي تساوي 3 تساوي 111 تساوي 12. ألف كبير ألف صغير وهي تساوي 12 ضرب 12 يساوي 144 وتساوي 9. إذا 5 يساوي 1 يساوي 0. 6 جمعناها أمامكم. 6 جمع 21 إلى هنا. 6 نكتبها أيضا. هذه الحلقة مهمة جدا حتى لا نعود لمثل هذه الأشياء، لكي تعلمون أننا لا يحدنا رقم. إذا قلنا لكم أن الفاتحة تساوي 1 أو 0 ولا الكتاب كله 60 يساوي 1 أو 0 فلا تحتج علينا. نعم، حتى إن أخطأنا الخطأ صحيح يجب أن تعلم أنها أخطاء صحيحة يا العلم. نعم. 6 جمعها يعطيك 21 جمع 21 يعطيك 3. إذا 6 يساوي 1 يساوي 0. 7 جمع عدد 6 يعطيك 21 زائد 7 28. عدد الحروف لهذا الأرض 7 سماوات و7 أراضين. 77 الولي. كان الله ولا شيء معه ولا قبل بعده. سره بين الكاف والنون كن. ألف سره ألف سر الله ألف. كان الله ضع ألف هنا كان. لاحظ وضعنا ألفا. كان الله ولا شيء معه ولا قبله. وهذا هو سره بين الكاف والنون اسمي واسمك واسم كل شيء. 2 زائد 8 يساوي 10. وقلنا أن العشرة تساوي 1 لأنها 1 و9 و9 يساوي 0 والصفر لا يحسب. إذا 1 7 يساوي 1 يساوي 0. 8 يساوي جمعها 28 زائد 8. 36 وهي ترتيب ياسين. 36 و6 و3 تساوي 9. إذا 8 يساوي 0 يساوي 1. ترتيب ياسين 36 ياسين. الحرف الوحيد المنادى سين وهو اسم الله الأعظم. أي أن الله أقسم رب العالمين أنه هو من المرسلين. أي الجميع من المرسلين الجميع. ياسين أحد واو تساوي 1. هنا بقي 9 فقط. 9 جمع عدده يعطيك 45. 45 4 و5 9. إذا 9 يساوي 0 يساوي 1. انتهت الأعداد. أي رقم كبير هكذا 6 7 8 10 11 مثلا هكذا. 1 و1 تجمع أحد. جمع أحد. 1 1 2 زائد 5 7 زائد 6 13 زائد 7 20. جمع 20 عددين 1 و2. 1 زائد 2 يساوي 3 إلى ما لا نهاية. أي رقم كبير تجمعه كما تجمع الحشر فتعطيك رقم 1 من 1 إلى 9. جمع الرقم مرة وجمع الرقم الثاني مرتين يعطيك النتيجة 0 وهو 0 أيضا. لاحظ أنه 0 كبير
أليس هذا صفرا أو تريدونه جدولا كما تشاءون؟ لأن الإنسان الكامل هو من يكون علويا وفي العالم الأسفل أيضا، وهو الله في السماوات وفي الأرض لا يحل في شيء رب العالمين، لا يوجد مادة حتى نراه حتى يحل فيها عز وجل. إذا انتهينا من قاعدة الحروف أشباح والأرقام أرواح، وصدق أهل السر. نعم، لأنه كما قلنا رقم واحد يساوي صفر يساوي رقم واحد. الوجود يساوي العدم والعدم يساوي الوجود. انتهينا من هذه القاعدة وهي قاعدة مهمة. إذن اسم الله الأعظم ألف لام راء، ألف لام راء، ألف لام راء، 1 3 2 بالترتيب. هذه هكذا وهذه هكذا وهذه هكذا. اسم الله الأعظم أحد. اسم الله الأعظم، كلمة اسم الله الأعظم تساوي بالحساب الكبير 1209. 1 و2 3 3 و9 يساوي 12، و12 هي 3 وهي بالكبير هكذا. لاحظ أن اسم الله بالوسط يساوي 30 وسط، وكبير يساوي 111، و12 صغير. ألا ترون أن هذه معدلات من أجمل ما يكون؟ إنها جميلة ولا تكونوا تعلمون، لا أريدكم أن تعلموا، تعلموا وأنتم ساكتون. إياك أن تعلموا. أول حرف ألف في الكتاب. اقرأ باسم ربك الذي خلق، أول حرف نزل. آخر حرف في الكتاب سين. الله. الله. إذن أين وصلنا؟ أبجد هوز. أبجد هوز. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال. 1 لا، الألف بواحد، 2 3 4 5 6 7 8 9 ذال، وهو 9 يساوي إبليس أحد ويساوي اسم الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد، كلمة 9 وهو 9 المهدي بالحساب الصغير، المهدي 18 بالحساب الوسطي، المهدي 90 بالحساب الكبير. 1 2 3 أبجد. لاحظ وجدنا حركة ال. أبجد حركة ال في رقعة الشطرنج. تنكن رقعة الشطرنج صحيحة. أبجد ال شطرنج، من يعرف الشطرنج؟ إذن هنا العرش، قلنا سابقا أن هنا كرسي، كيف سنعلمكم هذا؟ هذه هي المشكلة. كيف ستتعلمون
كيفكم ستتعلمون هنا كلمة قطب في وسط الدائرة في الكعبة يوجد واحد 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 في قطب، وهي تساوي ألف أيضا كلمة قطب. كافي، عالي، ميكائيل، الكثير، كل شيء، آدم، الله بالحساب الكثير. قطب هنا عرش، كرسي، لوح قلم. وهنا هذا علم المسيح، هذا كله غير موجود لا يحسب. العرش والقطب الإنسان نفسه والقلم والكرسي واللوح لا يحسب، غير موجود. صليب مسيح، المسيح. هنا نار، هواء، تراب، ماء المسيح، وهو عالم المادة. إكس لا وجود له أيضا. فلاحظ أنك هنا قطب، أنت يحملك حملة العرش هؤلاء 1 2 3 4 5 6 7 8. أنت رقم 9 يساوي 0 في المكان، فأنت موجود غير موجود. أنت العرش المحمول يحملك الحروف، وأنت تحمل الحروف أيضا. لاحظ أنت العرش هنا أيضا، أنت تحمل الحروف من هنا. أنت حامل 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وتحمل العرش من هذه الناحية. أنت حامل للعرش، شئت أم لم تشأ، من هذه الناحية أيضا. لاحظ أن هنا جدول أيضا، نفس الجدول سداسي. أنت حامل هنا رقم 1 ورقم 7، وأنت تحمل العرش من هنا أيضا. وأنت هنا رقم 3، هنا 1 2 3. لاحظ، وأنت تحمل العرش من هنا. لاحظ إلى ما لا نهاية. أنت تحمل العرش، وأنت العرش المحمول نفسه، لأنك أنت لست موجود، الله هو الموجود، أنت تحمل. قلنا لكم كثيرا أن الشمس والقمر إذا تزوجتا قامت الساعة. فرؤيا يوسف هي الحق. رؤيا يوسف 11 كوكبا والشمس والقمر. لا نخرج بعيدا لنكمل حرف الألف. هذه المعادلة 1 بالألوان المشكلة لأنهم يحبون التشكيلة. 2 ألوان الطيف. 1 2 3 أيضا. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 عليها 19 20 21 22 23 24. أريد أن نحسب هذا الحرف الأحمر الخطير، اسم الله العظيم. 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4، هذه 24 ساعة في ساعة واحدة. هنا في مكاننا الظلام، هنا محفوظ لا وجود له. 1 2 1 زائد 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 1 زائد 11 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5 إلى 11 يساوي 66. اسم الله الأعظم. شكرا أعزائي المهتمين. نعم، جمع زاوية حرف الألف يساوي 66. اسم الله في الكثير، الله في الكثير.
6 زائد 6 يساوي 12. الله في الصغير. اسم الله الصغير والكبير أنت. إذا جمعنا من 1 إلى 11 أعطانا 66 اسم الله. حرف الألف بحساب الجمل، لاحظ أن أعلاه 1 وأسفله 11. 11 تساوي 12. هنا أيضا وهي هنا كلمة الله أحد في الصغير. لاحظ أنه وجود كل شيء مرتب. الله في الصغير، لاحظ الله أحد. لو قلبنا هذا وجمعنا 1 2 هكذا سيعطيك هنا الله أحد. سنقلب الأرقام، لكن ركز في هذا أن حساب الجمل الألف ألف يساوي 111. صحيح، لأنه هندسيا ألف روح، ألف رقم، روح لأنه 3، روح رقم، شكل هندسي. المهندس الأعظم، المعلم الأعظم من يستطيع أن يفعل هذا ليس نحن، فهو 3، ولكن 3 تساوي ألف لفظا ويساوي ألف كتابة 1، فالثلاثة هم 1. 111 تساوي 12. تركيز يوسف عدد آياتها. إذا حرف الألف هو 111. صحيح، ألف لام راء، وهو اسمي ألف لام راء. لاحظ، وألف لام راء تساوي 6، و6 هي تساوي أيضا ألف. لماذا؟ لأن 6 12 تساوي ألف وتساوي الآيتاد. اليوم ليس فيه شحن كهرباء. إذا حقيقة حساب الجمل صحيح. المعلم الأكبر دائما يفوز ناجح. حرف الألف يساوي 111 كما يقال في حساب الجمل، وحساب الجمل يساوي ألف لام راء بالترتيب 3 2 هكذا مرتبة. ضع عليها قم تصبح الرقم. القاف ب100 والميم ب40 تصبح 371. 10 11 جمع 11 يعطيك 66. يعطيك 6 زائد 6 يساوي 12. إلى هنا قد تعلمنا اليوم ما هو سر حرف الألف، وكل الحروف تساوي كل الحروف، كل الأرقام تساوي كل الأرقام، كل شيء يساوي كل شيء، كل شيء هو موجود وغير موجود. أنت موجود غير موجود، هذه هي حقيقته. لأن الله الذي خلق الكون ليس طبيعيا، أيها الطبيعي، فأنت لست طبيعيا ولا ماديا. أنت في الظاهر موجود، في الباطن غير موجود. وهذا ما تقوله الفيزياء ويقوله العلم ويقوله الرياضيات والهندسة. اليوم تناولنا حرف الألف هندسيا وعقائديا وحرفيا ورقميا، فاتضح لنا أنه موجود غير موجود. إذن الكون موجود غير موجود. عندما تحضر ناظور كثير وتنظر إذا فزت حاجة في طول في العالم الثاني مش حتشوف حاجة. إذا كبرت اللفة وكبرت العدسة ونظرت في طريقة كبيرة لن ترى شيء، يختفي كل شيء. فعليك أن تشاهد أينشتاين للنسبية وحلقة الدحيح صفر ولا حاجة. إذا كنت عاوز تعرف أي حاجة فاقرأ هذه فستعرف كل حاجة. ولا نريد أن نطيل في الحلقة كثيرا، فلنستخير الله. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لنقرأ ما يريد الله منا أن نتعلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. يوم يجمع الله الرسل ويقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. 110 علي الله لاحظ إذ قال الله علي 110. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. الآية 111. الآية 111. وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. حرف الألف. السورة 120 أمسح الصفر ألف. 120 سين كوفيت حرف الألف. 111 حرف الألف بالكثير. رسول الله الذي أتى إليكم جاء في يدي حرف السين الكتاب ليس أنا. رسول الله إليكم هنا محمد بن عبد الله كان قرآنا يمشي الكتاب الأعظم. فرسول الله إليكم هذا الكتاب ليس أنا مجرد أعطيكم الكتاب وأفسر لكم الكتاب ولا أريد منكم شيئا ولا أريد عرفت نفسي أنا أمر الله فقط. أمر الله